لماذا يعد البروتين سلاحا ذو حدين للاعبي كمال الأجسام؟ يعد البروتين هو أهم عنصر مطلوب لدى لاعبي كمال الأجسام، وذلك نظرا لأن العضلات لا تنمو إلا من خلال الأنسجة التي يبنيها البروتين، ولكن في نفس الوقت البروتين له بعض الأضرار، وخاصة عند تناوله بكميات كبيرة في اليوم الواحد. الدور الرئيسي للبروتين والذي بسببه يقوم لاعبي كمال الأجسام بالإكثار منه هو بناء العضلات بعد الانتهاء من التمرين، حيث أنه عندما يقل مستوى البروتين الداخلي للجسم تتآكل العضلات أو لا يحدث لها أي نمو مهما أخذنا من الدهون والكربوهيدرات. فأثناء التمرين يتم تكسير أنسجة وعضلات الجسم بسبب القوة البدنية التي تبذل، وعند تناولنا للبروتين نقوم بإعادة تلك الأنسجة والعضلات إلى ما كانت عليه، بجانب تزويد تلك الكتلة بفرد الأنسجة حولها، وهنا تزداد عضلات الجسم حجما، وهذا ما يحتاج إليه لاعبو كمال الأجسام. ومن يقومون بممارسة رياضة كمال الأجسام تكون نسبتهم من البروتين ضعف ما يحتاج إليه الشخص العادي، بمعنى 75 غراما من البروتين الذي يحتاج إليه الشخص العادي الذي يزن 75 كيلوغراما، يقوم بضربها في 2 فتكون النتيجة 150 غراما من البروتين كل يوم. والآن نقدم لكم أهم المخاطر للبروتين على لاعبي كمال الأجسام. الإصابة بضعف الكليتين وهشاشة العظام. توجد العديد من الأضرار التي يتسبب بها البروتين عند زيادة الكمية المستهلكة منه يوميا لإشباع العضلات وزيادة نموها، فمثلا إضعاف الكليتين والحد من مستوى نشاطهم الطبيعي، وذلك لأنهما المسؤولان عن تصريف البروتين إلى كافة أنحاء الجسم، مع إخراج الكميات الزائدة عن طريق الفضلات والبول. ولكن مع زيادة نشاط الكليتين يحدث خلل فيهما نتيجة تحملهما فوق طاقتهم، وبالتالي يضعف دورهما، وهذا خطير جدا على الجسم. أما عن هشاشة العظام فهناك مثل بسيط يقول: إذا زاد الشيء عن حده انقلب ضده، وهذا ما يحدث مع البروتين، فهو ضروري جدا للجسم ونمو العضلات والأنسجة وتقوية العظام. ولكن إذا زادت تلك الكمية من البروتين فوق حاجة الجسم، فيبدأ الجسم عن طريق الكلى بتوزيع البروتين إلى الخلايا، وذلك لكي يختزن بها، وبالتالي يحدث ما يسمى بهشاشة العظام. أضرار أخرى يتسبب بها البروتين. أضرار الإكثار من البروتين عديدة، فلا تقتصر على ضعف الكليتين أو هشاشة العظام، فيوجد مثلا العديد من المشاكل التي تظهر بالجهاز الهضمي، وحدوث بعض الاضطرابات بالمعدة التي تظهر على شكل فقدان الشهية والغثيان ومغص البطن وانتفاخها والإسهال. ويوجد أيضا تساقط الشعر وتلفه، وليس شعر الرأس فقط بل شعر الجسم بالكامل. ومن ضمن الأمراض الأخرى يوجد زيادة نسبة الكوليسترول بالدم، والذي يعمل على زيادة احتمالية الإصابة بالنوبات القلبية وجلطة الدم وضيق في التنفس. وفي بعض الحالات يحدث سرطان الرئة وغيرها من السرطانات التي تنشأ بسبب زيادة سرعة النيتروجين الذي يتحرك في أحد الأنابيب الكلوية. ومن الممكن أيضا أن يحدث تسمما نتيجة اختزان الكثير من المعادن الضارة والثقيلة. متابعينا الأعزاء، لا تنسوا الضغط على لايك والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد.